الفعل سنيز مهم جدا بالإسقاطات ويجي بصور مختلفة. إذا إجاك بالصورة المجردة الفعل سنيز راح تلقى قدامه I always، وإذا إجاك الفعل سنيز يحتوي على S راح تلقى قدامه somebody، وإذا إجاك يحتوي على ED راح تلقى قدامه when، وإذا إجاك يحتوي على ING sneezing راح تلقى قدامه stop. انتبه لهذه النسخة الوزارية. الفعل سنيز اجى بالصورة المجردة راح تلقى قدامه I always. انتبه لي لهذه النسخة الوزارية. الفعل سنيز يحتوي على ED راح تلقى قدامه when. هنا الفعل سنيز يحتوي على S فراح تلقى قدامه somebody. انتبه لي هنا، هذا الإسقاط سنيز يحتوي على ING فراح تلقى قدامه stop.